السلام عليكم. في تطبيق ساند حق جاهز اللي هو خاص بالمناديل، فيها اليومين هذه مشكلة، وهي مشكلة التهنيج. أحيانا ما تقدر تدخل التطبيق، بعض المرات لو دخلته طلبات ما تقدر تمسكها، أو ما تقدر مثلا تحط متاح أو متى تغلقه إذا خلصت. هذه الأشياء أشوفها مستمرة مع التطبيق هذا. الحل هو مثل اللي دايما نسويه، لازم تطبق هذا على كل تطبيقات أندرويد. تضغط ضغطة مطولة على تطبيق ساند، معلومات حول التطبيق، وتروح مكان التخزين وتضغط تحت مسح البيانات. مسح بيانات يعني يطلعك من التطبيق وتسجل دخول مرة ثانية. هذا هو الحل اللي أنا أشوفه، أنا جربته ضبط معي. شكرا.